أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أحسنت. ما شاء الله. محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء
شاء الله ما شاء الله تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم الله أكبر ما شاء الله تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا الله أكبر سيماهم في وجوههم من أثر السجود الله ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه الله فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما أحسنت يا شيخ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله أكبر الله ما شاء الله فصل لربك وانحر إن شانئك
صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على